شهادة ال 40% على عائد بالبنوك والأفضل من البنك الأهلي وبنك مصر. هنتعرف على كل تفاصيل الشهادة، بس في الأول يا ريت تدعمنا بلايك للفيديو وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك مننا كل جديد، وما تنساش تاخد جولة في القناة فكل ما يخص البنوك واستثمار أموالك أفضل استثمار. وما تنساش تشارك الفيديو على كل أصحابك على السوشيال ميديا لتعم الفائدة. وتعالى بينا بعد اللايك والاشتراك، تعالى نشوف الفيديو الجديد. هنتعرف اليوم على تفاصيل الشهادة الأعلى بالبنوك المصرية حاليا، وزي ما عودناكم هننزل كل الشهادات اللي هتصدر بالبنوك، واللي مناسب لحضرتك اربط عليه، ولو شايف الفايدة غير مناسبة ليك يمكن أخذ جولة بالقناة في كل الشهادات، يمكن اللي تناسبك وممكن اللي ما تناسبكاش، لأن حاليا الكثير لديهم سقف مرتفع جدا بالنسبة للفايدة، وده بسبب زيادة نسبة التضخم اللي وصلت إلى أكثر من 40%، وكثير من العملاء غير راضين عن الشهادات المطروحة ويبحثون عن عائد مناسب للتضخم يربط أموالهم عليه، وخصوصا ان شهادة 19% الكثير غير راضي عنها، وكانوا منتظرين في الاجتماع السابق اصدار شهادة استثنائية للربط عليه، ولكن فوجئوا بان تم تثبيت اسعار الفايدة، وده كنا عملنا بيه فيديوهات سابقة وحذرنا منه. ولكن حاليا بدأ الكثير بسبب التعب في البحث عن شهادات مناسبة لهم السؤال: هل يوجد شهادات مناسبة الآن؟ تعال نتعرف على الشهادة معانا بعائد مرتفع الآن. الشهادة المطروحة وهي مدتها 3 سنوات. تصدر الشهادة بالجنيه المصري. الحد الأدنى لربط الشهادة هو 50,000 جنيه في أول مرة، أول ما بتربط الشهادة، وبعد كده تقدر تزودها بمضاعفة 5000 جنيه بدون حد أقصى. سعر العائد ودورية الصرف للشهادة، العائد بيصل إلى 39.14%، أي ما يقارب ال 40%، وهو عائد تراكمي بيدفع مقدما عند ربط الشهادة، وهو يصدر من بنك التنمية الصناعية بكل فروعه على مستوى الجمهورية. يعني عند استثمار مبلغ 100,000 جنيه بالشهادة، 100,000 جنيه في 39.14% بتساوي 39,140 جنيه. يمكن استثمار مرة أخرى هذا العائد في شهادة أخرى أو أذون خزانة أو ذهب، وتقدر تضاعف أرباحك. انتظر مننا الشهادة القادمة هامة جدا، فما تنساش مشاركة الفيديو على كل أصحابك لتعم الفائدة، والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس واللايك الفيديو عشان يظهرك الفيديو القادم هام جدا.